إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أذكر نفسي وإياكم بهذه اللافتات واللفتات عندما يغفل الإنسان المؤمن في هذه الحياة عن مراعاة أوامر الله سبحانه وتعالى. عندما يفقد الإنسان المؤمن في بحر المعاصي هذا وفي صحراء الضلال تلك، يفقد البوصلة، فإذا به يدعي أنه في طاعة الله وهو في حقيقة الأمر في معصية الله. يدعي أنه من أهل الله ولكنه في حقيقة الأمر من أعوان الشيطان. والمصيبة الكبرى أن يكون الإنسان لا يدري ولا يدري أنه لا يدري، وهذه هي الكارثة الكبرى، لأن هؤلاء هم الذين نحزن عليهم. نحن نعرف دائما أن الظالمين لهم أتباع، هذه سنة الله. لم يكن هناك ظالم منذ آدم عليه السلام إلى أن تقوم الساعة إلا ويكون له أتباع. هؤلاء الأتباع إما يتبعونه عن دين لأنهم يعتقدون ما يعتقد، وإما يتبعونه عن مصلحة وعن هوى. وهؤلاء هم أخطر الناس لأنهم يعلمون أنه على ضلال، ويعلمون أنه ظالم، ويعلمون أنه مجرم، ولكنهم يتمسكون به ويتبعونه ويؤيدونه طلبا للدنيا وطلبا للمصلحة وإشباعا لغرائزهم وشهواتهم وإشباعا لهوى نفوسهم. أما المساكين هم الذين يؤيدون الظالم وليس لهم عنده مصلحة، ولا هم من أتباع دينه، ولا هم من أهل ملته، إنما قلدوا الآخرين، قلدوا الظالمين، قلدوا المتجبرين، قلدوا الطغاة. هؤلاء هم المساكين حقا، الذين يقول الله سبحانه وتعالى عنهم: وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء. قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا جزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. الآن لا ينفعكم شيء، حتى لو عيرتونا، حتى لو عاتبتونا نحن الظالمين، حتى لو عاتبتونا كيف أضللناكم في الدنيا لن ينفعكم هذا الشيء الآن. ما لنا من محيص، لا نحن ولا أنتم، لا نحن المتبوعين ولا أنتم التابعين، ما لنا من محيص، ما لنا من خلاص من نار جهنم. عندما تكون أيها الأخ المؤمن، عندما تكون
ضد الظالم. وعندما تكون ناصرا للمظلومين فأنت دائما مع الله سبحانه وتعالى، حتى لو كان الظالم ممن يدعون ويعلنون أن لا إله إلا الله محمد رسول الله، وكان المظلوم ممن يعبدون العجل، يجب أن تقف مع المظلوم. هذه هي الحقيقة التي تعلمناها من ديننا، لأن الله سبحانه وتعالى قال 3 لا ترد دعوتهم، وذكر منهم المظلوم. وأوضح لنا أن المظلوم هنا كلمة مطلقة، كل مظلوم يدعو الله سبحانه وتعالى بحق وهو مظلوم فإن الله سبحانه وتعالى ينصره. لذلك رأينا علماء المسلمين يقولون أن الله نصر دولا كافرة لم ينصرها الله سبحانه وتعالى، ولكن أخذت بسنن النصر وجعلها الله تنتصر على دول تدعي الإيمان به. والتاريخ حافل، نصر الله المغول على المسلمين ونصر الصليبيين على المسلمين. التاريخ حافل. لماذا؟ لأن القاعدة هي التي قالها عمر بن الخطاب رضي الله عنه: نحن قوم أعزنا الله بالإسلام، لا يمكن أن نعتز إلا بهذا الدين، لا يمكن أن نكون من أهل الله إلا بهذا الدين. كان يكتب إلى قادته: أوصيكم بتقوى الله وطاعته ومراقبته، فإن الله ينصرنا عليهم ليس بقوتنا ولا بعدتنا ولا بعتادنا، إنما ينصرنا الله عليهم بطاعتنا وبإيماننا. فإذا فقدنا الطاعة والإيمان واستوينا معهم بالعدة والعتاد فهم أقوى منا، عدتهم أقوى من عدتنا وعددهم أضعاف أضعاف عددنا، فلن ننتصر عليهم أبدا. وهذه القاعدة طبقت في التاريخ الإسلامي. لم يخوض الجيش الإسلامي معركة كان فيها أكثر من عدوه إلا في معركة واحدة، وكان قائد المعركة الرسول عليه الصلاة والسلام، وهي معركة حنين، وهزم فيها المسلمون في بدايتها لحكمة ولعبرة ولدرس أراد الله سبحانه وتعالى، لأنهم اغتروا بكثرتهم يوم ذاك، اغتروا بعددهم. أيها الإخوة الكرام، إنما يجري اليوم في سوريا وغير سوريا، وأنا من طبعي لا أحب أن أتحدث عن هذه الأمور كثيرا، إنما أتحدث مرة واحدة وأقول كلمة الحق ولا أرجع كل أسبوع على الكلام، لأن المؤمن لا يحتاج إلى كثرة كلام، المؤمن يحتاج إلى كلمة واحدة يعرف ماذا يريد الله سبحانه وتعالى منه. الله لا يريد منك ولا يسمح لك ولا يأذن لك أبدا أن تقف مع ظالم، حتى لو خدعت في بداية الأمر. قد يخدع الكثيرون ويحصل هذا وحصل، ولكن بعد 2 ما زلت تصفق للظالم، ما زلت تصفق لمن قتل 100,000 من شعبه، ما زلت تصفق لمن شرد الملايين من شعبه، ما زلت تصفق لمن هدم نصف بلاده. الأمر هنا أصبح ليس جهل وليس غباء وليس عدم علم، لا، أصبح هناك قلوب مريضة، أصبح هناك نفوس شحنت بالسيئات والمعاصي، أصبح هناك نفوس يسكنها الشيطان ويسيطر عليها الشيطان ويتكلم بلسانها الشيطان ويفكر لها الشيطان. إنك يوم القيامة ستقف أمام الشيطان ويخطب بك الشيطان، ولكن هل ينفعك يوم القيامة شيء؟ وقال الشيطان لما قضي الأمر: إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. هذه الحقيقة، ولكن هذه الحقيقة الشيطان يقولها
بعد أن يستقر أهل الجنة بالجنة وبعد أن يستقر أهل النار بالنار، انتهى الحساب. ماذا ستنفعك عند ذلك؟ ماذا ستقول؟ الله وعدكم وعد الحق. الشيطان يخطب في أتباعه هؤلاء: الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم أنا فأخلفتكم. أنا كنت كذاب، كنت دجال عليكم، أخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان. اوعوا واحد فيكم يجي يقول أنت السبب في دخول جهنم، إياكم. هذا الشيطان يخطب في أتباعه في جهنم يوم القيامة. إياكم أن يأتي واحد ويقول أنك أنت يا شيطان السبب في دخول جهنم. لا، ما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. أنا مجرد قلت كلام، وسوست لكم شيء، دعوتكم إلى أمر، أنتم تبعتوني كالأغنام. أنا لم أجبركم، لم أرفع على رؤوسكم سيف، وما كان لي ذلك، لأن الله سبحانه وتعالى من حكمته لم يجعل للشيطان على الإنسان سلطان. سمح له أن يوسوس، سمح له أن يزين له شهوات الدنيا، ولكن الشيطان بكل جبروته وبكل قدراته وبكل قوته لا يستطيع أن يجبر إنسان على شيء. لذلك فإنه بعيد عن الإنسان المؤمن الذي يذكر الله. أيها الإخوة الكرام، الأسبوع الفائت 70 طفل تحت سن العاشرة الذين قتلوا وقطعوا، هذا غير المئات الآخرين من النساء والرجال والشيوخ. امرأة تقف وترفع يديها إلى السماء وأمامها أبنائها الثلاث دون سن العاشرة، في 7 وفي 8 وفي 4، وهم مقطعون وملطخون بالدماء، وهي ترفع يديها وتدعو على الظالمين وأعوان الظالمين، وكل من أيد ظالما ناله من هذا الدعاء. فليخشى على نفسه، وليخشى على أبنائه، وليخشى على بيته، وليخشى على رزقه، لأن الله سبحانه وتعالى قال عن دعوة المظلوم أنها لا ترد، يرفعها الله إلى السماء حتى تكون تحت العرش، ثم يقول الله سبحانه وتعالى: وعزتي وجلالي لأجيبنك ولو بعد حين، ولو بعد حين لأجيبنك. هذه دعوة امرأة مظلومة أمامها أبنائها الثلاث قتلى دون سن العاشرة، وترفع يديها وتدعو على الظالمين وأعوان الظالمين. من هم أعوان الظالمون؟ أعوان الظالمون ليس الذين يحملون السلاح ويقتلون، هؤلاء ظالمين. أعوان الظالمين الذين يجلسون في بيوتهم، والذين يتكلمون في مدح الظالمين، والذين يتكلمون في تأييد الظالمين، هؤلاء هم أعوان الظالمين. من برى للظالم قلما يوم القيامة حشر معه من برى للظالم قلما حشر معه يوم القيامة. من أعان على قتل مسلم ولو بشطر كلمة، بنصف كلمة، جاء يوم القيامة مكتوب بين عينيه آيس من رحمة الله. ما في حساب، أنت آيس على الشمال على جهنم. يا رب صليت صمت زكيت حجيت، يا رب آيس من رحمة الله، لا حساب، لا حساب. أنت أعنت، لم تقتل، لم تمارس القتل، لم تحمل سلاح، أنت أعنت بنصف كلمة. أردت أن تقول اقتل ولكنك قلت أك. أنت عملت بيدك حركة تقول أك. يكفي هذه. امرأة مشلولة شلل كامل. أنا أقول لكم بصراحة لا أستطيع أن أشاهد هذه المناظر ولا أنظر إليها، ولكنني أحيانا أجبر نفسي على لمحة أنظر إليها ثم مباشرة أزيل المحطة. لا أستطيع أن أرى هذه المناظر. إذا كان هؤلاء الظالمين وأعوان الظالمين يستطيعون، فليتخيل واحد أبنائه الثلاثة دون سن العاشرة قتلى مقطعين أمامهم، قتلوا مظلومين. وليتخيل هذه المرأة مشلولة شلل رباعي، طبعا بعد أن قصف بيتها بطائرات المج العظيمة. هؤلاء الأنفال
الأنذال الذين في حياتهم لم يستطيعوا إسقاط طائرة إسرائيلية، في حياتهم لم يستطيعوا قصف موقع إسرائيلي. الآن هم أبطال يقصفون حمص ويقصفون حلب ويقصفون دمشق، ويتخيرون على مزاجهم، يبحثون عن البيت المليء بالناس، يبحثون عن المخبز الذي حوله 1000 شخص ليقصفوه، فيقتلوا 300 و400 شخص. أبطال عظماء. هؤلاء هم عظماؤكم، هؤلاء هم أبطالكم، هؤلاء هم أنذالكم، هؤلاء هم أنذالكم. هذه المرأة تصرخ وتصيح، ماذا تقول؟ تقول: أريد أبنائي، أين أبنائي؟ كانت في البيت مع أبنائها 4 أو 5، لا أدري عددهم، ولم تعرف عنهم شيء ولا يعرف عنهم أحد شيء. هي أخذت وأتي بها إلى مستشفى ميداني، وأولادها لا تدري عنهم شيء، لعلهم انتشلوهم بعد ذلك من تحت الأنقاض، كما رأيتهم ويحملون الأطفال الرضع من بين الأنقاض، يزيلون الأحجار عنهم ويحملونهم. لذلك أيها الإخوة الكرام، أنا لا أكره أحد، ولن أدخل أحد جهنم ولن أدخل أحد الجنة، ولكن يحزنني أن يصلي أحد معنا هنا في المسجد، ويوم القيامة لا يكون معنا إذا كتب الله سبحانه وتعالى لنا أن نكون مع الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. يحزنني جدا أن تعبد الله 80 عام كذلك الذي عبد من بني إسرائيل، ثم يموت ويكون من أهل جهنم. يحزنني هذا الأمر، يحزنني، لا يضرني لا ماديا ولا يضرني أي شيء، إنما يضر صاحبه، ولكنه يحزنني. أحزن عليه رغم أنه ضال، أحزن عليه رغم أنه يركص للظالمين، أحزن عليه. هذا يجب أن نشفق عليه، لا نسبه لا نشتمه. هذا إنسان إذا مات وهو على ذلك، يا ويله، يا ويله من عذاب الله، يا ويله من حساب الله. ماذا ستقول لله سبحانه وتعالى؟ ما هي الحسنات التي ستأتي بها للظالم لتواجه بها الله وتقول: يا رب أنا أيدته لهذه الحسنات، أولا ثانيا ثالثا رابعا خامسا؟ هل هناك حسنات؟ شعب يعيش منذ 70 عام تحت الظلم، تحت الجبروت. الله يريد حكمة، الله يريد خير بهذا الشعب السوري. أنا سئلت مرة أن هؤلاء العشرات الآلاف الذين يقتلون، قلت هذا خير لهم، هؤلاء شهداء. الصحابة كان الواحد يسافر 5000 كيلومتر طلبا للشهادة، أما هؤلاء فتأتيهم الشهادة وهم نائمون في بيوتهم وعلى أسرتهم. من أفضل، أن تسافر إلى آخر الدنيا طلبا للشهادة، أو أن تأتيك وأنت على السرير؟ هذا لمن آمن بالشهادة، هذا لمن آمن أن الشهيد حي عند الله سبحانه وتعالى، هذا لمن آمن أن الشهداء عصافير تتعلق في قناديل العرش، هذا لمن آمن أن هناك جنة ونار وأن هناك حساب. كلنا سنموت، ولا يموت إنسان إلا بأجله. كل الذين ماتوا، 100,000 الذين ماتوا في سوريا، ماتوا بآجالهم، لم يتعجل أحد أجلهم، ولكن شاء الله لهم أن يموتوا شهداء، وهذه كرامة من الله سبحانه وتعالى. العتاب الثاني أيها الإخوة الكرام، وهو عتاب على أهل الله، على المصلين الصائمين، على المنسوبين إلى المتدينين والملتزمين. أنا تكلمت كثيرا حتى أنني أقمت الحجة على الفئران والكلاب والقطط والنمل والنحل الموجود، أقيمت الحجة. ولكن لماذا هذه القلوب قاسية إلى هذه الدرجة، حتى أصبح ينطبق على الواحد فينا وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم. إذا قيل له اتق الله، المؤمن كان إذا قيل له اتق الله يقول لا إله إلا الله، استغفر الله العظيم، تبت، رجعت. المشكلة فينا اليوم إذا قلت له اتق الله زاد في إثمه، زاد في جبروته، زاد في معصيته، أخذته العزة بالإثم. مين أنت تقول اتق الله؟ مين أنت أنك تيجي تقول اتق الله؟ هذا لسان حالهم.
هذا لسان حالهم. الحكمة ضالة المؤمن، أينما وجدها هو أولى الناس بها. إذا جاء إنسان كافر، إذا جاء إنسان منحرف وقال لك اتق الله، فسارع إلى تقوى الله، لعله رسول أرسله الله إليك ليذكرك، لعله تنبيه من الله إليك ليرحمك. وإن الله لا ينصر دينه بالرجل الفاجر، وإن الله لا يهدي عباده بالفجار. علماء الغرب اليوم سبب في دخول عشرات بل ملايين الناس في الإسلام وهم على الكفر، لأنهم يكتشفون كل يوم أمر جديد يثبت أن الإسلام هو دين الله وأنه هو الحق. فتجد الناس يدخلون في دين الله أفواجا. من الذي كان سببا في دخولهم إلى دين الله أفواجا؟ عالم كافر فاجر ملحد في معبده، اللي هو المختبر، كان سببا في دخولهم، سخره الله لهداية الناس. الله ينصر دينه بالرجل الفاجر. وهذا موضوع طويل، معاصينا وأبنائنا، ولكن فقط أردد شكوى أحد الإخوة في الرحلات المختلطة ورحلات المبيت، والتي تكلمنا عنها كثيرا وكأننا نشجع الناس عليها. سبحان الله العظيم، أنا لا أستغرب أن إنسان لا يصلي لا يصوم فاجر سكير عربيد أن يرسل ابنته إلى مثل هذه الرحلة، لا أستغرب. لكن يحزنني جدا أن يرسل شخص يصلي معي صلاة الفجر جماعة في المسجد، أن يرسل ابنته إلى هذه الأماكن وهو يعلم أنها حرام. أقسم بالله العظيم أنه يعلم أنها حرام، ولكن تأخذه العزة بالإثم، تأخذه العزة بالإثم، ويقول لك مين اللي قال؟ شو الدليل؟ الاختلاط بدون سبب حرام، هذا أبسط دليل. الاختلاط جائز في الإسلام، ليس كما يقولون، ولكن اختلاط بدون سبب. ما هو السبب لهذا الاختلاط؟ عندما نجد عند الدروس، وأنا تفاجأت من هذا الأمر، يحدثني أحد الإخوة يقول لي الدروس في المدارس الثانوية لا يرسلون بناتهم إلى رحلات مبيت، وإذا أجبروا على ذلك يجعلون الرحلة على 2 أو 3 أيام، وترجع البنات وتبيت في بيوت آبائها. الدروز الذين يعبدون الحاكم بأمر الله والذين يأمنون بتناسخ الأرواح يفعلون ذلك، ونحن الموحدين نصر. هذا الأخ ما جعلني أنا أتكلم عن هذا الأمر، أخ كريم أصر أن لا يرسل ابنته إلى هذه الرحلة، وأنا أعلم أنه لم يقصر مع ابنته، وأنها خرجت في السنة الماضية 2 مرات إلى خارج البلاد معه في رحلة، لم يقصر معها، ولكنها مسكينة ترى بنات فلان وفلان وفلان كلهن ذاهبات، فتبكي وتصر لماذا أنا لا أذهب؟ ماذا سيقول لها؟ يقول لها حرام، تقول هو حرام علي ومش حرام على بنت فلان اللي بيصلي الفجر جماعة في المسجد والذي أحل لنفسه ما حرم الله. أقول لكم أيها الإخوة الكرام، لا نكن كما قيل، رماه في اليم مكتوفا وقال له إياك أن تبتل في الماء، إياك أن تأتي وتقول يوما من الأيام أنا متأكد من دين ابنتي ومن أخلاق ابنتي، إياك. هذا أكبر خطأ يقع فيه الإنسان المؤمن، هذه أكبر وسيلة للشيطان لإيقاعك في الخطأ. صحيح ابنتك صاحب الدين، وصحيح ابنتك على خلق عظيم، ولكن عندما تضعها في جو فاسد، في جو يسهل لها الانحراف، في جو يسهل لها المعصية، تبقى بشر، تبقى إنسان. ماعز من الصحابة الكبار، اسمع ما أقول لك، ليس ابنتك، من الصحابة الكبار المقربين إلى الرسول عليه الصلاة والسلام، مر يوما من أمام بيت فرأى عورة امرأة، عين لمحت عورة امرأة فجرته النظرة إلى الزنا، فجاء إلى الرسول عليه الصلاة والسلام يجري بعد أن زنى. هذا هو المؤمن، يقول له يا رسول الله طهرني. تعرفوا ما هو عقوبته؟ هو متزوج، عقوبته أن يرجم بالحجارة حتى الموت، وهو يعلم ذلك،
وجاء يجري إلى النبي، والنبي يرده بحجج كثيرة، ولكنه يصر ويرجع: يا رسول الله أنا زنيت طهرني، ثم يرجم في نهاية المطاف. وكذلك الأمر مع الغامدية، فلا تغتر. لقد رأيت بنات أشهد أنا بدون أن أرى أن دينهن خير من دين ابنتك، وأخلاقهن أعظم بكثير من أخلاق ابنتك، ووقعن في المعاصي لأنهن وضعن في جو فاسد، رمين في البحر مقيدات. وحذرها أبوها، قال لها: إياك أن تبتلي في الماء، أنا سأرسلك إلى رحلة اختلاط مع شباب زعران ومع بنات ناقصات دين وناقصات أخلاق، أنا سأرسلك، لكن إياك أن تخطئي، إياك أن تقعي في المحظور. هذا كلام الشيطان، هذا هو كلام الشيطان. لقد رأيت أنا بنفسي عندما كنت أدرس في القدس، رأيت آباء يحضرون بناتهم وهم يمسكون بأيديهن ويضعوهن في السيارة في جنين إلى القدس، سفرة واحدة مباشرة. رأيتهن بعد أن ينزلن من السيارة يخلعن الحجاب ويخلعن غطاء الرأس ويضعنها في جزاضينهن في شنتاتهن، وتبقى الواحدة كل الأسبوع في جامعة بيرزيت أو النجاح أو غيرها، ثم إذا عادت في آخر الأسبوع لبست الجلباب والحجاب واستقبلها أبوها استقبال الفاتحين. أنا أتكلم معكم عن واقع وعن حقيقة، مستعد أن أضع يدي على المصحف وأن أقسم عليها. ثم إذا تحدثت مع هذا الرجل وذهبوا إليهم رجال، قال لهم: يا أهلنا يا أحبابنا، هذا لا ينفع، بناتكم تضعوهن في جو فاسد مثل جو جامعة بيرزيت. يجب أن نكون على حذر أيها الإخوة الكرام. الدين العلم فريضة، وأكثر فريضة للمرأة من الرجل، ولكن إذا وضعت أمام خيار بين عرضك وشرفك والعلم، لا أدري، كل واحد يختار اللي بيعجبه. إذا وضعت باختيار بين عرضك وشرفك وبين أن ترضي ابنتك لكي تكون مع صاحباتها، هذا الأمر يرجع إليك. هذا الرجل يعاتبني وأنا أعاتب الجميع، يقول لي: يا شيخ طب أنا شو بدي أقول لبنتي يا أخي؟ أعطيني جواب، أعطيني. أنا أصبحت الآن أب ظالم، أب مجرم، لأني منعت بنتي أن تذهب إلى هذه الرحلة. أصبحت مجرم، أصبحت ظالم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد إخواننا الكرام، في قرانا، ولا أريد أن أتحدث عن قرية باسمها، بعض بناتنا، وعندما أقول بناتنا أقصد كل البنات، لأني أعتبر كل بنت في مقيبلة هي كابنتي، تعرضت للانحراف، تعرضت للعمل في الزنا، تعرضت لأن تنشر الزنا، حتى أن بعضهن جعلت بيتها وكرا للزنا. تعرفون لماذا؟ لأن أبوها زاني كان وأمها منحرفة. وأنا أتكلم عن شخصيات أعرفها شخصيا ولا أدعي على أحد. ما هو ذنب هذه البنت؟ الآن هي أصبحت مجرمة. هذه البنت أصبحت مجرمة عندما تفتح بيتها وتعمل مخور للزنا. في نظرنا هي مجرمة، لكن أنا أقول لكم في نظري هي ضحية. هذه البنت ضحية لأبيها وضحية لأمها، ضحية لمن شجعها على المعصية، ضحية حتى لو استمرت في معصيتها، وهذا لا يعفيها من الحساب عند الله. لا تظن أن أنا عندما أقول أنها ضحية يعني لا الحمد لله ربنا بيغفر لي وفوتنا على الجنة، لا، عذابها عسير وحسابها عسير عند الله سبحانه وتعالى، لأنها لم تكتفي بارتكاب الفاحشة، وإنما نشرت الفاحشة وحبت أن تنشر الفاحشة.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. في ناس قد يسكر، قد يزني، ولكن يبقي الأمر بينه وبين الله، وقد يلقى الله سبحانه وتعالى وهو على زناه وسكره، فيستر الله عليه كما ستر على نفسه في الدنيا. ولكن هناك من يسكر ويشجع الناس على السكر، بل ويسهل لهم الأمر، بل ويشتري لهم من جيبه بأمواله يشجعهم. هذا حسابه مثل الذي يشرب ويستر نفسه. من الناس من يزني، ولكن منهم من يفتح بيت للزنا ويستدعي الناس إليه. هذا مثل هذا، هذا مثل هذا، حتى لو تاب هذا الذي نشر الزنا، حتى لو تاب. كم جريمة يا ترى ارتكب في حق المجتمع؟ كم جريمة يتعلق، كم سنة عمل بهذا العمل، كم جريمة، 1000 2000 5000 10000. كيف سيكفر عن هذه الجرائم حتى لو تاب، حتى لو استغفر، حتى لو رجع إلى الله سبحانه وتعالى؟ أنا أقول وبصراحة، إذا كان هناك من يسمعني هذا خير، ولكن انقلوا هذا الكلام وأنتم أغلبكم تعرفون عمن أتحدث. إذا وصل الأمر أن نذكر أسماء على المنبر فسنذكرها لكي يحذر الناس من هؤلاء. نحن لم نستقبل أناس في مقيبلة حتى ينشروا المخدرات وحتى ينشروا الزنا وحتى ينشروا سرقة البيوت وسرقة السيارات، أبدا. إذا لم ينتهوا عن ذلك لن يمنعني شيء، حتى القانون لم يمنعني، القانون لن يمنعني أن أذكر أسماء على هذا المنبر. لذلك فليحذر هؤلاء. نحن لن نسمح أن تغرق السفينة، لأنها إذا غرقت نحن أول من سيغرق، ليس هم فقط، هم سيغرقون، ولكن نحن سنغرق قبلهم. نحن سنغرق على أقل تقدير معهم، وسنموت معهم، لأن الله سبحانه وتعالى عندما يرسل العذاب ويرسل العقاب يرسله على الصالحين قبل العصاة. أقول الصالحين ولا أقول المصلحين. إذا أصلحت، إذا أمرت بالمعروف، إذا رفعت صوتك بكلمة الحق ستكون من أهل الله حتى لو نالك العذاب. لكنك إذا كنت من الصالحين المنزوين في بيوتهم الذين لا يلتفتون إلى ما يحصل حتى في غرف البيت عندهم وأنت صالح، هذا لا ينفعك عند الله سبحانه وتعالى، لأن الله لم يأمرنا بالصلاح، إنما أمرنا بالإصلاح. ما فائدة أن تكون صالح والمجتمع من حولك كله فاسد؟ هذا صلاح كاذب. إذا لم يتمعر وجهك غيرة على دين الله فليس فيك ذرة من الصلاح، وكل هذا الصلاح كذب. إذا رأيت المعاصي ترتكب ولم يؤثر عليك هذا الأمر بشيء أشك أنك صالح، حتى لو كان ظاهرك يدل على الصلاح أشك أنك صالح. أيها الإخوة الكرام، أخاطب وبسرعة إخواننا طلاب الجامعات وطلبات الجامعات على الخصوص المحتاجين، لأني أنا أعرف هذه المنح الجامعية أصبحت نوع من الكسب. الواحد غير محتاج بقول لك يلا بنقدم وبنكسب لنا منهم أخرى 1000 من هون و2000 من غاد، بندخن فيهن، بنشرب خمرة فيهن. اتقوا الله. أنا أعرف كثيرين كانوا يريدون أن يساعدوا طلاب جامعات وطالبات جامعات، ولكن عندما فحصوا أمرهم اتضح لهم أنهم عندهم انحراف أخلاقي. ومن حق من ينفق ماله أن يتأكد أنه يضعه في المكان الصحيح، حقه. لا تستطيع أن تلزم إنسان أن ينفق ماله لعاصي أو لعاصية. قال لي أحدهم أردت أن أساعد واحدة وتحققت من أمرها وتأكدت أنها فقيرة وأنها محتاجة وأن أهلها فقراء، واتخذت قراري أن أساعدها، ولكنني اكتشفت بعد ذلك أنها تقيم علاقات مع الشباب، فصرفت النظر عن مساعدتها بغض النظر ما هي طبيعة العلاقات. ليس شرط الزنا، إياكم أن تظنوا أن الزنا يعني فقط هو الجريمة، أبدا. الزنا هذا نهاية المطاف.
الزنا هذا نهاية المطاف. العين تزني وزناها النظر، اللسان يزني وزناه الكلام، الأذن تزني وزناها السمع، الرجلين تزني وزناها المشي.